بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله خير الرازقين.
لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله